السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة ومن قناة أثاث ثقة. خوتي كما وعدناكم أثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد. خوتنا جبنا لكم le salon coquillage غني عن التعريف خوتي المحبوب في صفحة أثاث ثقة. خوتنا ومرحبا بكم، زورونا المحل خوتنا، راه كاين جديد و toujours جديد. خوتي اضربوا في لمحة في le salon coquillage هذا، دوك نوصفوه لكم خوتي. بعد ما ضربتوا فيه المحا خاوتنا، ان شاء الله يكون عجبكم كما جبنا حنايا خاوتي. نبداو لكم في الوصف تاع le salon هذا خاوتنا. le salon ال fauteuil تاعو une place خاوتي كيما راكم تلاحظوا، فيه design بزاف شباب خاوتنا، مرفود على القاعة كيما راكم تروماركيو خاوتنا. les pieds تاعو في ال hêtre، القاعدة تاعو fixe يعني ماشي démontable خاوتنا. ال capitonné تاعو مخدوم هنايا خاوتي كيما راكم تلاحظوا، خياطة تاعو ما نحكي لكمش خاوتنا، finition ما شاء الله خاوتي. القاعدة ديالو D 30 خاوتي كيما راكم تلاحظوا. la carcasse تاعو en bois rouge خاوتنا، وكاسينا لكم خده ب couleur بزاف شابه خاوتي كيما راكم تلاحظوا فيه. نروحوا directement خاوتنا 3 places تاعو. 3 places تاعو كيما راكم تشوفوا خاوتنا يحتوي على 3 places خاوتي كيما راكم تروماركيو فيه. les pieds تاعو في ال hêtre toujours مرفود على القاعة خاوتنا. finition تاعو ما نحكي لكمش خاوتي، شوفوا كيما راكم تشوفوا هنايا. نزيدو خاوتنا نروحوا لل banquette تاع deux places تاعو كيف كيف خاوتي. les pieds تاعو في ال hêtre ومرفود على القاعة، والقاعدة تاعو D 30 ما شاء الله خوتنا، وال design تاعو والشكل تاعو بزاف شباب خوتي. salon coquillage خوتنا راهو عند محل اثاث ثقة خوتنا، بكاع les couleurs وبكاع les couleurs لكم حابينهم خوتي. السعر تاع le salon هذا 12 مليون و800 خوتنا، بالنقل 58 ولاية خوتي. ما عليكم غير les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خوتنا. يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم وشكرا على المتابعة. سلام.